متابعيني العزاز، اليوم عندي واحد الفرحة وبغيت نشاركها معكم. تعقلوا على هذا الفيديو فاش كنتو حطيتو لكم وتفاعلتوا معاه، انا غنحطو لكم دابا. هذا الفيديو ديال البنيته ديالي اللي طول هاد 3 سنوات كانت بعيدة عليا، واخا هكا كنت كنمشي عندها تقريبا كل شهرين 3 شهور كنكون في المغرب، ما كنغيبش عليها، غير هو فراقها كان صعيب. للاسف كانوا شي بعض التعاليق الله يهديهم كانوا تيجرحوني وتيقولوا لي يا باز لك سمحتي في بنتك. المهم كان بزاف ديال الاهانات وبزاف ديال العتاب وتعاليق اللي كضر في الخاطر، ولكن كنت غير صابره حيت كان عندي هدف. ولكن الحمد لله ربي كبير، وكانوا التعاليق زوينين بزاف اللي كيدعيو معايا بزاف وتيطلبوا هذا النهار اللي غيجمع ربي شملي انا وبنيتي، وربي كبير. خليكم معايا ما تزابيوش. شوفوا شكون جانا الغزالة، شوفوا يا خوتي وشكون وصل، وشكون وصل. الحبوبه ديالي راه في الطاليان، الحمد لله على سلامتك يا الحبيبة، ونهار كبير هذا. سلام على رسول الله، إلى جا إلى جا سيدنا محمد، الله معاه الجاه العالي. نهار كبير هذا، حبوبتي جات عندي، نهار كبير هذا. شفتوا الكوفيدات، راه كل حاجة خصها غير الصبر، وربي تيرزق وربي تيجمع الشمل، وربي راه كبير حنين كريم، واي حاجة خصها الوقت ديالها، وكل واحد راه ربي اللي عالم به. حتى شي واحد ما تيبغي يبعد على وليداتو، حتى شي واحد ما تي وشحال من واحد تيسمح شحال من حاجة باش يضحي من اجل وليداتو. راه ما تبقاوش تعايروا، خصوصا الامهات اللي مساكين كيكونوا متغربين على وليداتهم، راه ربي اللي عالم بحالهم. بالعكس راهم داروا جهدهم باش ينقذوا وليداتهم، راه الهدف كله الاساس كله طالع على الوليدات. فربي كبير حنين كريم، ما تبقاوش تعايروا please. والتنمر راه خايب، راه بعض المرات تعليق واحد تيخليك تبكي، تيخليك تبات مألم. الهضرات الناس راها صعيبة، c'est vrai ما خصكش تدي عليها، وخصك تحط الهدف ديالك بين عينيك وما تسوقش للناس، ولكن راه الهضرة والتنمر تيضر في الخاطر، خصوصا ملي كتشوف انك داير جهدك كامل ودائما تتفهم خطا. ف الله يسمح لهذوك اللي كانوا كيتنمروا علينا، لا عليا ولا على بنتي. شحال واحد تنمرت على بنتي قال لي سمحت فيك ماماك واخا كنت كنمشي عندها كل شهرين، وانا عرفتي شحال تنمروا عليا، سمحتي في بنتك ودايره وفاعله، وانا هادشي كله كنت صابره في اوروبا عليها، والله العلي العظيم. سديت المشاريع ديالي في المغرب وجيت وسمحت في المهنة ديالي الرئيسية اللي تما الوظيف ديالي، وسديت المشاريع ديالي وجيت واختاريت نعيش في اوروبا. واخا كانوا عندي الوراق، mais باش ديري الوراق لوليداتك راه خصك واحد على الاقل عام ديال الخدمة والدار والسكن وبزاف ديال الاجراءات، وما كيردوش عليك دغيا. راه الاجراءات تتبقى من عام حتى لعامين باش عاد يقدروا يلتحقوا بك الوليدات. فكل واحد وظروفه، ما تبقاوش تعايروا عافاكم، وربي كبير ربي حنين كريم، واللي في قلبه شي حاجة في هذا النهار يا ربي تنولها له. كيجمع ربي شملي بيني وبين بنيتي، الله يجمع شملكم جميعا، واللي في قلبكم الله يسهل عليكم، والله يسامح لهذوك اللي كانوا كيتنمروا عليا، مسامحاكم من قلبي، ربي كبير. ليوني فرحانة مع بنتي. She sips Coca-Cola. She can't tell the difference yet. That's what you call it, brother. بصحتك وراحتك اختي نور، بالصحة والراحة. لالا نور، بصحتها الغزالة.